بكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة، مباشرة من الجزائر العاصمة، ورانا ببلوزداد. درت un petit tour هنا تاني، jamais جيت هنايا. هذا وين خرجت، رقدت كاع l'après-midi، بالك واحد 2 سوايع، فقت bien comme il faut parce que كان الحمان. هذا وراه شوية برد الحال. الساعة تشير، نقول لكم راها 8 غير 20. رانا ببلوزداد. بغيت نديرو un petit tour هنايا vite fait 5 5 باش تكون عندي petite idée. Alors غادي نديكم تحوسوا معانا، après نديرو un café باش نحلوا عينينا. هذه هي les DZ، اللي راه متوحش بلوزداد وبلوزداد معروف بالكرة القدم. شباب بلوزداد كاين مولودية، كاين l'USMA، وكاين شباب بلوزداد. ما رانا في انا عند بلوزداد هنا، فاهم؟ دير un petit tour معانا هنا، تشوفوا شوية l'ambiance. هذا راه شوية برد الحال، شتا راه صاري في. والله كان عندي un pressentiment، قلبي كان مزير، قال لي ما تروحش البجايه. Alors j'ai bien fait، مزية ما روحتش. ونترحموا على الموتى، نترحموا على اللي ماتوا، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويصبر اهل تاعهم. سمحوا لي، عيطوا لي في التليفون. قلت لكم نترحموا على اللي ماتوا في النيران في جيجل وفي بجاية. مازال ما شفتش bien les infos، صار شفت غير هكاك تصاوب في فيسبوك. وصاحبي اللي كنت معاه البارح ياسين، تحياتنا خالصة خويا ياسين، زفت لي بعث لي message، قال لي شوف رضا، قال لي شتا البارح، قال لي مزيان ما رحتش لبجايه، قال لي كنت غادي تروح تلقى خاطر زدت حسابي، قلت ندير دوره في بجاية، نضرب ليلة ولا ليلتين و après نروح جيجل. اي مكاتب الله، فاهم؟ اي كل واحد وهاد الدنيا هذه كلها غير اللي كاتبها لنا الله عز وجل. هاو قلت لكم شباب بلوزداد، راك شوف les logos partout، ها هما. راكم تحوسوا معانا les DZ. بلوزداد كانوا يجوا بالعباس يلعبوا معانا مع اتحاد بالعباس. شباب بلوزداد راه partout، بلوزداد اخويا راه partout. تحس باللي c'est un quartier populaire كيما باب الواد، tu le sens tout de suite. يا خو يا خو، شباب بلوزداد partout. ومانيش عارف، راه عندي un problème في اليوتيوب، les commentaires راهي désactiver les commentaires، ما فهمتش، j'ai pas saisi والله، jamais دارها ليك من هكاك يوتيوب، les commentaires désactivés. باش ماشي انا راني désactiver les commentaires، راه وحده يوتيوب راهي désactiver les commentaires، j'ai pas compris. نعاود نحلهم يعاود désactiver هم، نعاود نحلهم يعاود désactiver هم. Donc j'ai pas saisi ال problème وين راه، مع ما رانيش بال PC راني بال portable، donc j'ai pas compris والله. قالك يا خلل في اليوتيوب، c'est pas normal. درت غير un petit tour، j'avais une petite idée على بلوزداد pour voir. صاي الا كتجي la matinée، الا كتجي الصباح، الصباح تيكي un petit tour, un grand tour, c'est l'heure de l'apéritif. شوفيه. Un grand tour, un petit tour, c'est l'heure de l'apéritif. Un petit tour, un grand tour, c'est l'heure de l'apéritif. Un petit tour, c'est l'heure de l'apéritif. هيا هيا l'Algérie. علام partout. على الجهة اليمنى. Descendre à droite. تفوها. نديرو فيها قهوة، في قلبي قهوة. شوف شراه صاري في les feux هادوك اللي صراو في يجيب ساعة تاع خير والله. قاعد نشوف دروك في المترو entre-temps كنتفرج على les informations تاع الفيديو، قال لك جيجل، قالة، بجاية. الله يجيب ساعة تاع خير والله. سبحان الله، والله راك غادي والله راني حسابي. اوه برد الحال. ورا شوية برود يا محاينة. يا خويا يا خويا. ايوا فيها قهوة.